ماشي كلشي عزيز عليا. دابا الصباغة ديال nacré، الصباغة بحال فيروز، بحال ستيلا، بحال خيال، ماشي كلشي عزيز عليه. كاينين بزاف ديال الناس اللي ما باغينش نهائيا الصقلي وال nacré. مثلا واحد السؤال طرح ليا اليوم، قالوا لي بلي هما باغيين شي خيال ما يكونش فيها الصقلي نهائيا، وما يكونش فيها ال nacré، ما يكونش فيها التشعشيعة. المهم قلبت اصلا فايت خدمنا بعض ال produit مزيان ما فيهش التشعشيعة، الاسم ديالو جوطوم. هاد ال produit هذا كاين في بريكوما على ما كنظن، بريكوما اللي كاينه في الدار البيضاء فيها ال produit هذا، غير هو غالي شي شوية ولكن جوده عالية، حيت هاد الشركة هادي ديال الامارات. المهم الناس اللي ما باغينش التشعشيعه ديال الفيروز هاد النوع هذا مزيان. السؤال الثاني اللي دائما كيطرح، واش الصباغه ديال الفيروز كتغسل؟ واش كتغسل؟ هما دائما كيقول لك واش كتغسل، ما كيقولش لك مثلا واش كتمسح، ما كيقولوش واش كتمسح، كيقولوا لك واش كتغسل. على حسب المعرفة ديالي بهذا النوع هذا الا دار ليها ال cirage ديالها، حيت هاد الانواع كل شركة عندها ال cirage ديالها خاص بها. خيال مثلا ديال اطلس عندها ال cirage ديالها خاص بها، وال cirage ديال اطلس متميز على السيراجات الاخرين حيت فيه الحبيبات ديال الصقلي كتخلطهم معاه، كيجيو في هذاك الغراف ديال ال cirage حبيبات رقاق كتزيد تعطي ال nacré. اي شركة عندها ال produit اللي كيحمي الصباغه ديالها، ما تخافوش من الطبايع. بالتجربة درنا عده تجارب، الصباغه ديال الخيال ملي كيدار ليها ال cirage وكتبقى واحد المدة راه كتبقى صحيحه وما كتشربش الوسخ الا دار ليها ال cirage ديالها او ال vernis ديالها، حيت كل واحد شنو كيقول ليه، كاين اللي كيقول لك ال vernis، كاين اللي كيقول لك ال cirage. اما بالنسبة لل colle agrafée ما كنصحش الاخوان يديروها، حيت كتعطي اللمعان وكتقتل ال ramage. كنعرفوا بلي اللمعان العدو ديال الصباغه ديال خيال، حيت خيال صباغه mat ما كتبينش ال défaut، الا درتي ليها اللمعان غيولي يبان لك ال défaut ديال الحيط، اي مشكل كاين في الحيط غيولي يبان لك. تقريبا هذه هي الاسئلة اللي كطرح بزاف. اما بالنسبة للاثمنه، الاثمنه باقا كما هي، ما كاينش شي تغيير كبير. تقريبا كاينين شي انواع اللي تزاد فيهم شي 20 درهم حتى 50 درهم.